أعزائي المشاهدين, ladies, gentlemen, as we do every weekend, like interview. Today we're gonna interview with our friend Muhammad. He came to Michigan like few months ago, and then he came now to New York, and he started to work in a phone store, technician and software. كما عودناكم دائما معنا اليوم اللقاء مع الأخ الأستاذ الكبير محمد, ونحن في طريقنا إلى المسجد إن شاء الله في نيويورك, بروكلين, شانسي ستريت. من هنا نحييكم. السلام عليكم ورحمة الله, ونبدأ المقابلة. السلام عليكم أخي. السلام ورحمة الله. معك الجمهور, يعني حياك الجمهور الكريم هنا بالقناة المتواضعة الصغيرة هذه. ما هي رسالتك لهم بهذا الأسبوع الجميل؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم, جمعة مباركة على الجميع. عليك. ونسأل الله العلي العظيم في اليوم هذا المبارك أن يجمع شمل اليمنيين, آمين, وأن آمين. يوحد صفهم. آمين. ثانيا, نحن نحييكم الآن من مدينة نيويورك من الولايات المتحدة الأمريكية. نسأل من الله العلي العظيم أن يوفقنا جميعا. آمين, آمين. على طاعته. آمين. وثانيا نشكر الأخ مصطفى على المقابلة هذه اللطيفة. ها اللطيفة. يا حياك. ايش رأيك بالجو هذا؟ يعني اليوم برد صراحة أجواء لم نراها من قبل. يا الدنيا شتاء. ها طيب, أين أفضل, ميشيغان ولا نيويورك؟ لا صراحة. وليش تختار يعني نيويورك وترك ميشيغان؟ هي المدينة التي لا تنام. يا سلام. بلاد الحرية. يا وشكرا. طيب, ننتقل الآن من الأخ محمد للأخ الكبير الأستاذ all the way up man. الآن مع الأخ الكبير الأستاذ القدير. هذا الأستاذ المتألق, الأستاذ الذي يعني إذا كتبنا ينتهي الحفظ, ولا نستطيع أن يعني نكمل مواصفاته وأخلاقه وحقه. الريبيتيشن يعني is very nice. طيب, الآن معاكم الأستاذ عبد الرحمن حميدان. فضروري يعني يلقي السلام, وكما عودنا like encourage the viewers and the followers. فالسلام عليكم أخي, كيف الحال؟ وعليكم السلام, وهذه تحية طيبة لك. حيا قناتك المعروفة, ومثل ما عودتنا على جديدك ما شاء الله تبارك الله. أنا أهنيك. حياك. وإن شاء الله تستمر هذه القناة للأفضل يعني إن شاء الله. إن شاء الله. احنا قاعدين نشوف المتابعين يعني عندك يزيدوا, لأنه كل شيء نشوف يعني منك الجديد, فاهم؟ حياك أخي. وبرضو أنا يعني أهنيك على التعليق حقك صراحة, يعني ما شاء الله استقبال طيب, كلام جميل, وهذا ما يغلب على الأخ مصطفى يعني. حياك. طيب, ما هي نصيحتك للأخوة يعني المغتربين؟ تحية أصلا لكل اليمنيين يعني اللي بيشقوا بيتعبوا ولهم أهداف كبيرة. أنا حييهم على كل جهدهم وتعبهم, والله يوفقهم ويسدد خطاهم. آمين الجميع. وانت عارف طبعا الغربة كربة, صح ولا لا؟ صحيح. الله يعينهم إن شاء الله يرجعوا لأهاليهم, وحتى برضو الناس اللي عندهم معاملات على أساس يجيبوا أهاليهم هنا إن شاء الله يعني تتيسر فترة قريبة. أنت عارف مع الأوضاع الأخيرة هذه بدون توضيح, لأن العالم كلهم عارفين يعني, فاهم؟ إن شاء الله الأوضاع تتحسن وتكون خير لنا ويبعد عننا الشرور, وموفقين إن شاء الله, موفقين. طيب, ايش شعورك لما قالوا بيوقفوا لما عمل القانون الجديد الرئيس الأمريكي هذا, لما قال banned on wall؟ والله تقدر تقول إنها unconstitutional يعني وان أمريكان. حلو. طيب, اللي قاعدين نشوفه الآن غير الدستور المعهود في أمريكا.
الآن بدأ الناس يشوفوا يعني هل هذه عنصرية أو إنها مثلا استقصاد للمسلمين. حلو. وأنت عارف يعني ما شاء الله تبارك الله كل واحد هنا مسالم، لكن في نفس الوقت في برضو ناس وجماعات من الخارج بيأثروا علينا بسمعة الإسلام والمسلمين. يا فنحن بشكل عام بنسوي اللي علينا. وعاد أنت تشوف آخر المظاهرة اللي احنا سويناها الأخيرة هذه تدل على شو قلنا، على روح التعاون وروح التفاهم وأخلاق الإسلام. وهذه المصيبة اللي صارت ما فرقتنا أو خربت علينا، بالعكس انتشر الإسلام فيها أكثر. وكل المسلمين الحمد لله في أمريكا خصوصا في نيويورك، بما أن احنا في نيويورك تجمعنا في مكان واحد وصلينا وانتشر الموضوع بشكل أفضل. وصلنا صورة للناس أنه نحن مسلمين مسالمين. لأن الإسلام أو المسلم من سلم المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. صح ولا؟ جزاك الله خير. والحمد لله هذه هي عاداتنا وتقاليدنا، وقبل هذا كله إسلامنا الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. طيب الأخ محمد، ايش تعليقك على البان، الترحيل حق اليمنيين؟ يعني مش إلا اليمنيين، العرب بشكل عام، بس الأخص هن 7 دول صراحة. يعني هل يعني جابك شك يعني خوف شوية ولا؟ أنا أعتبره تعدي على القانون الأمريكي المعروف كما قال الأخ عبد الرحمن. يعني القانون الأمريكي لم يسبق أن اتخذ قرار مثل هذا. طيب كان قلق يعني على وضعك رغم انه انت يعني رسميا يعني هنا وكل حاجه وعندك اوراق، بس قلق على اخواننا اليمنيين والمغتربين يعني كافه من الوضع هذا. اولا يعني لازم ان نتخذ الحيطه والحذر، خاصه اليمنيين اللي يشتغلون في الجروسلي والدلي وفي السيجاره الممنوعه هذا والمهربه يعني ان يتعاونوا ولا يضرونا. يضروا صحيح. يشتغلوا بالشغل السليم. هناك موارد عند الله يعني. صحيح. والموارد كثيرة. نعم. يقدروا يشتغلوا بالحكومة في أي مكان هنا بلاد الحرية يعني. صحيح. تقدر تشتغل عسكري، تقدر تشتغل قاضي، تقدر تشتغل يعني أي شغلة تشتغل. ما فيش لمت. هذا التعليق يعني اللي أحب أن أنا أوصله كل اليمنيين، أولا أن يتعاونوا مع بعض، أو يعني المغتربين كافة. صحيح. من أن يضروا الآخرين بالشبهة والسمعة وكذا. صحيح. لأنه الخطأ يعم والفائدة تخص. نعم. جزاك الله خير. نسأل الله أن يوفق اليمنيين والمغتربين كافة، وأن يرجعهم لأهلهم، وأن يلم شملهم. آمين آمين. وأن ييسر أمورهم كاملة. آمين. جزاك الله خير. طبعا هذا. ثانيا عندي تعليق أخير. نرجو من اليمنيين والمغتربين كافة أن ينشروا ثقافة الإسلام الصحيحة. صحيح. لأنه الآن في تشويهات للإسلام. صحيح. في تدخلات خارجية وداخلية. فأن ينشروا ثقافة الإسلام الصحيحة. لكي يعرف الغرب أو يعني الديانات الأخرى الإسلام الصحيح كما هو. هذا وشكرا للأخ مصطفى. شكرا جزيلا. شكرا لكلامكم الطيب هذا بالجمعة المباركة الطيبة. طبعا يا شباب درجة الحرارة بالثلاثينات إلى حدود العشرينات. Very cold weather. And don't forget to press down, subscribe and like please. We need your support in our small channel. Maybe one day we're gonna be big channel. And we cover like a lot of organizations around United States of America. Thank you so much and peace of Allah. Have a good one.